ووجدت هدفها في سمرفورد مرة أخرى. كانت الإصابات كبيرة لكنها حقيقية، وقد نجا وتعافى في النهاية. وبحلول عام 1930 كانت قد مرت 6 سنوات أخرى، مما أدى إلى شعور سمرفورد بالشعور الزائف بالأمان. هذه المرة حدث اللقاء المصيري بينما كان يمشي على مهل في حديقة محلية، وبشكل لا يصدق أصيب بالبرق للمرة الثالثة. ثبت أن هذه الضربة كانت الأقسى، مما أدى إلى إصابته بجروح خطيرة وشلل دائم.